انت مخبيه عني ايه؟ في حاجه كده جوايا بتقولي بس اللي بيحصل ده لصالحي. احنا مين؟ ايوه انا عملت ايه يا باشا؟ عملت ايه يا باشا؟ هو انت بس ما بغلبش كده، كل حاجه بقت منطقيه. ما بغلبش. مين قال لك كده؟ انا رجل افعال اقوال، انا افضل من كده بكتير. لا انا بفضفض مع اختي شويه. انا مش مصدق اللي بسمعه ده. الدنيا اتغيرت. وزي هلو قريتك يا جماعه ان شاء الله هوصل.